دائما الاطفال بالشوارع. مرحبا، كيفك يا حلو؟ تسلم علي؟ شو اخبارك؟ ليه زعلان؟ طيب ليش قاعد هيك هيك مبوزم يا زلمه؟ بدي اشتري اكل لاخواتي. شو بدك؟ اكل لاخواتي. طيب كم اخ انتم؟ 4. طيب شو رايك نجيب لك فروج؟ ايه. فروج ولا شاورما؟ فروج. طيب شاورما ولا فروج؟ فروج. طيب ليش هيك مبوزم؟ ابتسم يا زلمه، والله الحياه حلوه. طيب وين شحاطك؟ ما عندي. شو رايك نشتري لك بوت؟ ايه. وثياب؟ شو؟ ايه. بس ما بدي تضل مبوزم، بدي ابتسامه. شو بتشتغل؟ ما بشتغل شيء. ما بتشتغل شيء خالص؟